بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم أخواتي وحباباتي. اليوم حبيت نشارككم وصفة مليحة بزاف للسعال أو الكحة، خاصة عند الصغار. هي تستعمل للصغار والكبار معا. في الحقيقة هذا الوصفة هزيتها من الانترنت وجربتها على ولادي في هذا الشتاء ونفعتهم الحمد لله. ما ديتهمش كامل من بداية الشتاء، ما ديتهمش كامل للطبيب. حبيت نشارك أختي هذه الوصفة. نبدأ على بركة الله. عندنا هنايا كأس سكر، نفس الكأس ماء، ملعقة كبيرة زنجبيل أخضر مرحي، ذرة من القرنفل، وعسل. إذا لقيتي عسل طبيعي مليح، إذا ما لقيتيش ديري الشفاء كيما انايا. في إناء راح نضع كل المواد مع بعضها. السكر نفس الكأس ماء، ذرة قرنفل، ملعقة كبيرة زنجبيل أخضر، ملعقة كبيرة عسل. راح نضع هذه المواد على النار، نخليها تتغلى حتى تصبح كراميل. ها هي وصفة الكحة أو السعال تاعنا. هكذا تطبخيها على النار حتى تصبح هكذا، تخليها تبقى تولي شوية فاترة، وديريها في إناء زجاجي. لازم تفرغيها وهي شوية سخونة، لأنها لما تبرد رايحة تولي خاثرة بزاف، بالتالي ما كيش راح تقدري تفرغيها. هكذا ما تغطيهاش اختي حتى تبرد، لان لو كانت تغطيها وهي سخونه راح كما نعرفوا تطلق لك العرق نتاع السخانه هذيك او البخار، وبالتالي تتعفن لك. قلت لك خليها تبرد هكذا. بعد ما تعبيها في اناء زجاجي ضيفي لها القارص هكذا، تعصي نصف حبه فقط كما تقدري ديريه من البدايه تطبخيه معها. انا هنا ما نحبش نطبخه هكذا. اما فيما يخص الاستعمال تاعها راح تاكليها انتي او تمدي لوليدك المريض منكم 3 ملاعق صغار ملعقه القهوه 3 مرات في النهار. هذه هي اختي وصفتنا لليوم. ان شاء الله نتمنى لكم الشفاء لينا وليكم ولجميع المسلمين. الى اللقاء.